ابو باسم جن، ابو باسم جن، ابو باسم جن. هذا الفيديو اسمه بدي طحمش وكسر المناخير المرفوعة. 25,000. أي بوط ب 25,000. أي بوط ب 25,000. ليك ما عندي نمر منه، بيجي بيعجبك 42، هذا اللون بتاخده. أي بوط فيتنامي ب 75,000. أي بوط فيتنامي ب 75,000. خلونا نشوف الكنزات سوا. أي كنزة شايفتها عينك؟ أنا زلمة بضيق خلقي، يعني تقعد بإيدي الكنزة يومين ما تنباع، مشكلة مشكلة مشكلة. أي كنزة شايفتها عينك قطن 100%، 25,000. طبعا هلا هون بدك تشاركني الفيديو. 25,000 أي كنزة. خلي التاجر علي، أنا بدي وطي. 25,000 أي كنزة يا جماعة، قطن تقيل. شوفي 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 شوفي، شوف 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 شوف، صور الشاشة، صور الشاشة. 25,000 أي كنزة، ب 25,000، والله ب 50 إذا بدي أعمل عليها عرض. شوف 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 شوف. 25,000، هي مثل لابسها أنا هيك ما أحلاها. 25,000 أي كنزة، ب 25,000. استنى أقول لهم بعد شوي. أي كنزة شايفتها عينك، عفوا ب 35,000. أي كنزة شايفتها عينك قطن 100% ب 35,000. أعيد وأكرر، أي كنزة شايفتها عينك ب 35,000، قطن 100%. يلي فاتح محل بالصالحية يجي يتسوق من عندي، يلي فاتح محل وعم يشلف يجي يتسوق من عندي، ببيعها ب 45 وهو عم يشلف. ب 35 أي كنزة قطن 100% ب 35، ب 35. البنطلون الكتان يلي لابسه أنا هيك وأشكال منه ب 85,000. أي بنطلون كتان مع المشاركة ب 85,000. أي قميص قطنيات ب 12 ب 15 و2 ب 25. نص كم، النص يلي بدك اياه، يلي بدك اياه، قطعتين ب 25,000 شو ما كان يكونوا. اي بنطلون جينز باكستاني ب 75,000 شو ما كان قياسه. اي بنطلون جينز رجالي من هاد ب 35,000 شو ما كان قياسه. 35,000 يا شباب، ب 35,000 البنطلون الرجالي، ب 35,000 الباكستاني، ب 75,000. اي بيجاما من هي ب 45,000 يا شباب، ب 45,000. القطن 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 القطن، بدنا نطلع من بضاعتنا عمو. اي قميص من هاد ب 25,000. اي قميص من هذا ب 25,000. اي قميص من هذاك ب 45,000. اي بيجاما قطن ثقيله 100% ب 125,000 شو ما كان قياسها، ان شاء الله ل 6 X ب 125,000. اوعى لإلا. اي بيجاما من هي 25,000. اي بيجاما من هي ب 25,000. يلا يلا حزي السلم، 25,000. اي بيجاما من هدول هيك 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 هيك، هات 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 كله هيك لهون ب 35,000. حزي الجنان. اي بيجاما قطن من هي ب 100، ب 100 وقديش قلنا؟ 125,000 شو ما كان قياسها. هذا العرض خميس وجمعة، بس لحق حالك وتعال الخميس. اليوم، اليوم من اليوم بنبلش، من اليوم بنبلش. خليهم الشباب يدخنوا من اليوم. محلات ابو باسم، دور بمصلى، دخل الجزماتيه مقابل مطعم المحبه. لحالي حالك يا حبيبي، لحالي حالك، لحالي حالك. ابو باسم جن، ابو باسم جن، ابو باسم جن، ابو باسم جن. صفقة. يلا يلا.